عليكم حبيباتي، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. فوالا انا عاوتاني رجعت معاكم في واحد الوصفه اللي ان شاء الله غادي نديروها في هذا الشهر الكريم. الله يدخل علينا ان شاء الله بالصحه والهنا والرزق يا سيدي يا ربي. وشنو واحد الوصفه اللي ممكن اننا نديروها وسي بلا رمضان، زعما في الكوتي ولا نامبورت. المهم هي المطلوع بالكفته والبصله الخضاريه، ولا كيف تنقولوا ليها البصله حريف. فوالا، وغادي نوريكم الطريقه اللي غادي نستعملوها. باش نبداو بلا بات غادي نحتاجوا ليها. عندنا هنايا كيلو ديال لا فارين، عندنا اوسي واحد 200 غرام ديال الفينو، عندنا واحد اون كويير تاع لو ميال. بيان سور كاين اللي ما غاديش يدير لو ميال، ممكن يدير معلقه صغيره ديال سنيده. عندنا 2 معالق كبار ديال لو لي اونتيي، يعني هذاك الحليب بودر. عندنا واحد 60 غرام ديال الزبده، يعني 60 غرام ديال الزبده. وبيان سور عندنا 500 مليلتر ديال الماء تياد. دونك فوالا جو كرو اون بانسي سيل بيان سور 15 غرام ديال لا ليفور بولونجير. ها هي الخميره معجونه حبيبات. دونك فوالا غادي نوريكم الطريقه اللي انا دابا كنت كوموندير اللي متبعينها الاكثريه. انا ما نكذبش عليكم، جربت هذه الطريقه هذه تاع الميكسور ولقيتها بالنسبه ليا سي لا ميور باش ندير المعجنات ديالي المسمان ولا مطلوع ونامبورت. ندير هذه الطريقه هذه لحقاش فرونشمون عجباتني وتيجيني بها داك الشيء زوين. دونك غادي نوريكم الطريقه. دونك غادي نمشيو غادي نديرو عندنا لي 200 غرام ديال الفينو. هاي كوبيت دونك عندنا 200 غرام ديال الفينو. غادي نديرو الماء ب 500 مليلتر. فوالا غادي نديرو توت فاصون، غادي نديرو كاع لي زانغريديون كلهما. غادي نديرو 60 غرام ديال الزبده. غادي نديرو هذيك المعلقه تاع العسل. غادي نديرو الخميره ديالتنا. فوالا غادي نديرو اوسي الحليب ديالنا بودر. فوالا نحاولوا نخلطوا واحد شويه. فوالا ونسدو ونخليوه يتطحن. فوالا من بعد ما خليناه يتطحن كومون دير واحد 5 مينوت كوم سا، تنوصلوا على هاد القوام هكذا. فوالا غادي نديروه هنايا نكبوه عندنا في فوالا. ابخي غادي نزيدو ديك الملحه ديالتنا، عاد دابا غادي نزيدوها معلقه صغيره اللي قلنا ديال الملحه. لا راجوتي السال une petite cuillère à sel et maintenant on va rajouter la farine. bien sûr la farine il est bien tamisée. كيف قلت لا فارين ديالتنا نكونوا بيان سور انني كومون مغربلينها. بيان سور انا هنايا عندي كيلو تاع لا فارين. دونك فوالا غادي نبقاو هكذا on commence à la mélanger comme ça. فوالا غنبداو نجمعوها هكذا. فرونشمون ما تتحتاجيش انك تدلكيها. كيفاش تجينا الصراحه كتجينا غادي تشوفوا العجينه كتجينا غزاله، تجينا رطيبه وتجينا ليس. وفرونشمون كتجي غزاله. انا ما نكذبش عليكم، انا لا ميثود اللي متبعه في سميتو ديالي هو هذا.
دونك انا غادي نكمل، غادي نبدا تنجمعها هكذا. ابري نتلاقاو ابري on va je vais commencer à la ramasser la pâte comme ça et après on se trouve tout à l'heure. انا هنايا زدت، بغيت نزيد شويه الماء باسكو لا بات تنشوفها انها غادي شويه تجيني يابسه وانا ما تنبغيهاش تكون الصراحه كومون فيرم. جو بريفير لا بات باش تكون زعما تطبع تجي شويه جاريه. دونك voilà, j'ai rajouté à peu près 125 comment 125 millilitres ديال الماء. Voilà. لاباط غادي نخليها انا هكذا، ما محتاجاش انني ندلكها ني ريان دو تو، ونخليها ترتاح واحد 15 minutes d'abord. Voilà. Après, on a laissé 15 minutes. On va rajouter encore 10 centilitres d'eau. Et là, on va encore la travailler un peu. Pas beaucoup. Voilà. Voilà. ساليناها بعد ما زدنا ليها واحد ديك 10 سنتيلتر تاع الماء. دابا اشنو غادي نديرو لها؟ ندهنوها شويه تاع الزيت. فوالا. اي ابري نخليوها ترتاح، نغطيوها ونخليوها ترتاح حتى يذوب الفوليوم ديالها. فوالا. ابري من بعد عاد نخدموها. بعد ما خلينا كي قلنا هذيك العجينه ديالتنا تخمر، يعني il va doubler de volume. دونك غادي نجيو باش نقادو لاصوص ديالتنا وداكشي اللي خصنا. وهذا الشيء غادي يخصنا ليه 450 غرام ديال لا فيوند هاشي. بيان سور كل واحد يدير على حسب المقدار ديالو، انا بغيت ندير شويه كثير دونك فوالا. عندنا 450 غرام اوسي ديال لي زونيون فيرت اللي تنقولوا ليهم لي سيبيت، راهم هادو اللي ما كيعرفهمش. هادو كنقطعوهم تنشلضوهم بيان يكونوا مقطوعين هكذا رقيقين. تنقولوا لهم، حنا تنقولوا لهم البصله الخضاريه ولا بصله حريف. عندنا يا لالا عندنا قزبور. هذا قزبور، انايا القزبور عندي كندير له هكذا، يعني انني كنشريه وكنغسلو كنشفو كنقرضو صغيور وكنديرو مكعبات هكذا في هذيك البواطه ديال لي غلاسون باش هكذا دائما تيكون عندي موجود. en fait chaque fois je fais comme ça c'est le persil dans les boîtes à glaçons, je le mets au congélateur, donc j'ai toujours les persils frits. دونك هنايا عندنا واحد 70 مليلتر ديال زيت الزيتون l'huile d'olive. عندنا une grande cuillère pardon une petite cuillère ديال curcuma, demi cuillère ديال poivre, une petite cuillère ديال paprika. عندنا une petite cuillère تاع le sel, une petite cuillère تاع الكيما. دونك فوالا هادشي اللي غادي نحتاجو. غادي نديرو عندنا مقله هكذا تكون غارقه شي شويه ولا مقله واسعه ولا على حساب. غادي نديرو هذيك شويه لويل دوليف ديالنا، زيت العود. غادي نزيدو شويه في الفو سينو ما غاديش تجي لينا دغيا. غادي نخليوها تسخن شي شويه. غادي نديرو لا فيوند هاشي ديالنا، غادي ندير كاع القوام ديالي، الكركوما، فوالا البوافر، الكركوما. عندي هاد البوافر ترو فور والله العظيم. هاي تنديرو فوالا لو سيل تاعنا. ابري نديرو المكعبات ديال
ديال البيرسيل. غادي نبدا نحركها هكذا. انا ما درتش شلط البصله ولا داكشي، بغيت ندير غير هكذا لا فيونداشي، بغيت نقليها شي شويه، نقليها شي شويه ونزيد عليها هذيك البصله ديالتي. ورغم ذلك ما غاديش نخليها بزاف تشحر بزاف، لحقاش فوالا غادي يطيبوا ولا دونك سا سيغا غيان نطيبها اكثر من القياس كوا. انا عندي شويه هذه لا فيونداشي تطيب ليا، فاش نشوفها قربت تطيب ليا شي شويه يلاه زعما تبدا دير ليا، وغادي نزيد عليها هذيك البصله ديالتي حريف. فوالا نبداو نحركوها هكذا. شنو غادي نزيد غنزيد عندي هذيك البصله ديالي. ونحرك. فوالا انا غادي نزيد غير شي شويه، ما غاديش نديرو الصراحه، ما غاديش ما تنبغيش انني يطيب به هراليه كاع داكشي كله هو، حيت باقي تابعوكم من الطياب في المطلوع وكذا. دونك غير انا تصهد لينا كومون، غير انا تصهد لينا شويه البصله ديالتنا صافي. ماشي كوم جي دي اون فيت اون فو با cuire trop les oignons et tout, donc c'est seulement que elle prend un petit peu quoi 3-4 minutes à peu près comme ça et c'est tout. فوالا انا سي غادي نحبس، هذا هو الجهد ديالي، ما غاديش نزيد اكثر من هكذا. تيعجبني داك المذاق ديال البصله الحريفه هكذاك شي شويه كروكونت وكذا، ما تيعجبنيش تكونش زعما كاع كلها هي هاريه ولا ما تيبقاش فيها بزاف المعنى. فوالا غادي نخليها هكذا صاي وغادي نحبسها وهكذا كنتلاقاو من بعد فاش نكونوا تنعمروا المطلوع. لاباط ديالنا خمرات مزيان، دابا غادي نبداو نقطعوها. نقطعوها ابخي حاجه زوينه. دابا غادي نقطعوها على حسب شحال بغينا. بغيت ابخي هذا الشكل بحال هكذا. بغيت انا هذا القياس بحال هكذا. شي العجينه فرانشمون راه جات زوينه. انا بغيت هذا القياس بحال هكذا وغادي نديرهم هكذا. انا ما غاديش نديرهم بالدقيق، ما غاديش نكرسهم بالدقيق، غادي ندير غير شي شويه الزيت هكذا، تندير شويه الزيت هكذا في يديا ونبدا تندير هكذا الكويرات هكذا. المهم هذاك الشيء تيبقى على حسب كل واحد كيف بغى الخبيزه ديالو، واش بغاها كبيره بغاها متوسطه بغاها صغيره. المهم انا بغيتهم هذا الشكل بحال هكذا. دونك غنبقى نكمل انايا هكذا ندير هاد الكويرات كلهم حتى تنساليهم، ومن بعد غادي نخليهم ثاني يرتاحوا واحد 10 مينوت هكذاك. كوم جي دي ابري كون سايي on a eu notre pâte ça y est, vous voyez franchement il est bien, ça se voit qu'il est bien travaillé et tout. On fait des boules et selon les goûts de chacun, on fait moyen, petit ou grand, et après on les laisse encore reposer 10 à maximum 15 minutes. Voilà, بعد ما خلينا هادو دوك الخبيزات ديالنا كومون دير الخبيزات ديالنا فوالا سي سا يخمروا واحد 10 حتى 15 دقيقه. غادي نبداو تنهزو بحال وحده وي سي. غادي نديرو واحد شويه الزيت. عندنا هذه ديالتنا لاصوص ديالتنا ها هي
فوالا موجوده. غادي نبداو تنسرحوا شي شويه بحال هكذا. غادي نسرحوا في الجناب. Donc on va appuyer plutôt sur les extrémités هكذا. Pas trop au milieu parce que sinon après ça va voilà, ça va se déchirer après ou quoi que ce soit. Donc plutôt les côtés غادي نسرحوا شي شويه بحال هكذا. après غادي نحطوا هذا ديالنا. ندير بريسك واحد 3 فوالا. ابري غادي نبداو تنجمعوها بحال هكذا. نبداو نجمعوها هكذا. داكشي علاش كيف قلنا ما خصناش نديرو داك الوسطاني نديروه نسرحوه بزاف. دونك غادي نبداو نجمعوها بحال هكذا، بحال شي خبيزه بحال هكذا. فوالا غادي نوركو بزاف باش ما تحلش لينا بيان سور. فوالا حتى تجينا بحال هكذا الخبزه ديالتنا. ها هي فوالا. وغادي نعاودو نخليوها حتى تنكملوا هاد السبعه كلهما ديالنا اللي عندي، هادو 6 اللي بقاو ليا زعما. دونك غير غادي نساليو هاد الشيء ونبداو الطياب هو هذاك ديريكتومون. Donc comme j'ai dit, on va commencer. Bah, vous allez vu comment en fait on appuie un petit peu sur les extrémités, بحال هكذا. Surtout pas au milieu, parce que au milieu il va rester un petit peu épais pour que la farce ne s'échappe pas après pendant la cuisson. Voilà, ça y est, une fois j'ai fini les 7. Voilà. Donc maintenant je vais commencer la cuisson. نبداو نقرصوهم باش نبداو الطياب ديالهم. On va doucement comme ça on va pas arracher la pâte. Voilà, un petit peu au milieu, comme ça on n'aura pas le pain comme ça épais certains côtés. كنبقاو غادي نعيوهم بشويه باش ما نقطعوهمش. انا غادي ندير هكذا باش الا بغيت نهزهم ما يتقطعوش ليا. فوالا نبداوهم كيف قلت، نبداو نقرصوهم. غادي نمشيو دوسمون حيت واخا درت الوسط شويه غليظ الا كوميم لاباط تقطع معايا كوميم. نشوف نحاول الا نشوف كيف غادي نزيد ليها. نديرها بهذا الشكل هكذا. غادي نحاولوا نسدوا هاد البلاصه هادي باش ما تحلش لينا. فوالا ونحاولوا نرققوا فين ما كتبان لينا شي بلاصه شويه غليظه، نحاولوا نرققوها باش تجينا بحال في بلايص كلهم يكونوا مقادين. دونك جي دي il faut essayer qu'il soit bien égalisé partout comme ça on essaie de voir s'il y a des بحال هاد البلايصه دابا اللي تحلات لينا خصنا نديروا ليها واحد البارتي هكذا باش تسد لينا. دونك فوالا وغادي بسم الله طلعت لينا مي سي با كراف. نخليوها تشد شويه في راسها عاد ندوروها.
نديرو الثانيه ديالنا. ندير لها البابي من الاول هادي. فوالا غنديرو واحد الساهيه. حاولوا واخا درناها نضغطوا شويه بيدينا الا تتبان لينا البلايص اللي شي شويه تيكونوا غلاد. Comme j'ai dit, on va appuyer un petit peu quand même avec nos mains si on voit des places plus épaisses que d'autres. Donc voilà. نجيو لهادي حتى هي ونحاولوا ندوروها الجهه الاخرى. فوالا شويه الزيت با بوكو غير رشيشه. غادي نخليوها حتى هي تشد شويه في راسها. Quand on voit comme ça qu'il commence un petit peu à sécher en dessous, voilà, un petit peu comme ça, la pâte en fait, on voit la différence entre la pâte, c'est un petit peu plus sèche. Donc après on peut la tourner après. On va y aller bien sûr doucement parce que voilà. Et là on va le laisser encore un petit peu cuire encore. Entre temps on commence à faire les autres parce que comme moi je les cuis sur la plancha, donc je peux faire les deux en même temps, donc ça c'est un gain de temps pour moi. Donc quand on les tourne comme ça, c'est pour que la cuisson va dans tous les, en fait dans toute la pâte. Voilà. En tout cas voilà, on va continuer comme ça. Après quand on va les finir toutes, on verra la suite. حبيباتي فوالا انا جيت بعد ما ساليت كومون ندير ساليت المطلوع ديالي الطياب ديالو. فوالا جا الصراحه ما نخبيش عليكم جا شهوتو. فوالا الصراحه جا زويون. فوالا لاباط هكذا رقيقه الصراحه غزال. غير شهوتكم وصافي. المهم ها هو درتو مع واحد الكويس ديالاتاي حتى هو دايزو الكلام. كنتمنى ان شاء الله يا سيدي يا مولانا تجربوا هذه الوصفه وتعجبكم وتشاركوها حتى نتوما مع وليداتكم وتديروها في لعائلتكم تفرحوهم حتى هما. دونك فوالا j'espère que la recette vous plaît. Ou comment dire, et vous essayez de la refaire chez vous. C'est vrai, c'est les étapes, c'est pas compliqué comme vous avez vu et tout. Donc voilà, كنتمنى ان شاء الله تعجبكم aussi. واش غنقول لكم، نتمنى عليكم ان شاء الله غدا عندنا ان شاء الله رمضان، كنتمنى يدخل عليكم الصحه والسلامه يا ربي وطولة العمر. وغادي نقول لكم خليت لكم الراحه. ولا كومون دير ولا عجبتكم الوصفه ديالي تنتمنى انكم تشاركوها مع صحابكم مع عائلتكم، وانكم ما تنساوش تابوناو عندي انا في لاشين وديروا لي واحد جيم. vous pouvez aussi laisser un petit commentaire, ça me fera chaud au cœur aussi. Donc voilà, j'espère ان شاء الله نكون عند الحسن الظن ديالكم، ونقول لكم ان شاء الله الى اللقاء في وصفه اخرى، لحقاش ان شاء الله يكونوا من هنا لقدام يكونوا وصفات ودي غوسات وزعما زويونين ان شاء الله اللي نتمنى انهم يعجبوكم. دونك خليتكم في رعايه الله، السلام عليكم.